انتهيت من أسطري، ولكن ماذا أفعل بها؟ إنها كقيود الحزن التي لا تنتهي. هذا الحزن باق في القلوب، القلوب المتعطشة للحياة، للشمس، للحقيقة. حقيقة إننا في ذروة حزننا لا نعرف معنى الحزن. الشمس بتنام في بطن الأرض وتحضنها، وبتنش باكر وبتخيط لحليمة ثوب جديد وغير. ويا ليته يكون هالثوب ثوب الشمس. اسمع لي زين، أنا ما بفتح بيتي للخباين، ما بفتح بيتي للخباين. وأقول الحمد لله ألف مرة إن الله أعطاني بنت شراتها نايمة تبرك في السماء وتنور ظلام جهلكم. تسترزق منا وتبغى تسرق بنات فريدنا؟ اطلع فوق، حط عيونك في السماء وطالع زين ما زين، تشوف حمام من حمامنا يطير. وصتني نورة أدفنها قرب حلمها اللي واقف يتريع على اليبل. قالت لي تريا غيوم السما تروح وبتلقى ثوب حليمة طايح على قبري.